السلام عليكم. خلص تدريب ال skate؟ هسه ملاكمة تطبيع؟ تحدي منو منو؟ كم ضربة راح توقع داي، وبالعكس داي راح تضرب فستقة ونشوف كم ضربة. يلا ابدوا. هسه الك. هاي وحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، بعد إلا تقول كاف. يلا خمسة، يلا بالعكس، يلا نزعت شف، نزعت شف. يلا داي، قديش لي ورا؟ يلا واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، بعد أقوى. زين زين بعد. يعني هسه طبعا شوف، هي الغاية من التحدي نشوف ايش قد واحد متطبع، فاثنيناتكم داي، اثنيناتكم ابطال. شكرا على هذا التحدي النظيف الحلو. طبعا هو ودي، ها شكرا لكم، استمروا بالملاكمة. باي.